السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون شرح على كيفاش نديروا إنشاء حملة إعلانية من أجل البيع عن طريق رسائل الواتساب. إذا الإخوان، هذه هي أسهل طريقة كيخدموا بها المبتدئين وكيخدموا بها حتى المحترفين. بزاف الأسئلة غادي نجاوب عليها في هذا الفيديو إن شاء الله، اللي من بينها واش رسائل الواتساب مزيانة للبيع، وشحال خص يكون ال cost اللي غادي يجيني باش نتسمى رابح في هذه العمليه، ويعني كيفاش غندير الانشاء، وبزاف ديال التفاصيل كثيرة على الموضوع ديال حمله رسائل الواتساب. غادي نحاول نجاوبكم ب les détails في هذا la vidéo. داكشي علاش خصك تتبع معايا من الاول حتى الاخر باش تفهم. فيديو خاص للمبتدئين وغيستافدوا منه حتى الناس اللي عندهم خبره في هذا المجال ديال ال media buying. اذا كواحد كيقدم service ديال ال media buying، غنشارك معاك واحد من les comptes اللي كيف ما كتشوف spend ديالو وصلنا، attends نشوفوا spend هنايا، oui، 1747 دولار هو ال total spend تقريبا واحد عام، وهذا ال compte تسباندات فيه 1700، donc اللي هي تقريبا كتكون واحد 1500 درهم حتى 2000 درهم في الشهر ديما كتسباندا عبر حملات الرسائل. اذا الاخوان، قبل ما نبدا la vidéo، نجاوبكم على الاسئله، نشرح لكم كيفاش دير campagne حسب التحديثات الجديدة ديال اندروميدا وتستغل رسائل الواتساب الا ما كنتيش محتاج انك تقاد موقع الكتروني او عندك ميزانية قليله. الا كنتي من الجداد، دير abonner باش يبقى يوصلك الجديد اللي كنلونسي ديما، والا كنتي من القدام بحال ديما، ما تنساش دير ديك like. donc نبداو على بركة الله الاخوان. اول حاجه، قبل ما نديرو lancer la campagne ديالنا ديال les ventes، وغادي نجاوبك واش نديرو les ventes ولا نديرو التفاعل interaction. donc اول حاجة غادي نحاول نشيري معاك هذا الحساب اللي كيف ما قلت لك هذا تسباندات فيه 1747 دولار. نديرو اخر مثلا 7 jours باش تعرف شحال كيتسباندا في ال compte ديما. اذا كيف ما قلت لك، اخر 7 ايام 60 دولار، اي ما يقارب 6 دولار فقط في هذا ال compte. لكن الحمد لله النتائج stable، donc راه ما بقاتش في تلونسي 200 درهم ولا 500 ولا 700 وتحبس ال ads من بعد يومين ولا 3 ايام، ولكن بقات في انك تلونسي واحد ال budget وتبقى صابر عليه وصابر على النتائج ديالو الا ما كانتش عندك ميزانية كبيره، وغتشوف نتائج اللي كبيرة كيف ما هنا تحققوا الحمد لله مبيعات كثيرة خلال هذه السنة بالنسبة لهذا المنتج. حتى بالنسبة للاخوان، niche وطبيعه المنتج، هذا منتج اللي هو cosmétique وخدام فيه مع واحد الاخت اللي تبارك الله اخت مبدعة واخت فنانة عندها منتوج زوين. بالنسبة للافكار ال créatives، كنشارك معاها بزاف السكريبت وبزاف ال prompt وبزاف الافكار باش انها تطور من المحتوى، وهذا الشيء الحمد لله انعكس على النتائج من بعد. يعني في الاول كان ال cost كيجينا شوية غالي، لكن من بعد الحمد لله ولا ال cost ما كيتجاوزش 0.09 او بحال هكذا 0.8 0.12. هنا في بعض الحالات كنجيبوه ب 0.06 اللي هي تقريبا نقدر نقول لك 4 ريال، يعني cost message ب 4 ريال. اذا هذا هو l'avantage الكبير اللي كاين عند حمله الرسائل ديال الواتساب الا عرفتي ليه par rapport مع الموقع الالكتروني، اي مقارنة مع ال landing page ديالك او ال page product ديالك اللي غالبا كيكون ال cost ما بين دولار حتى ل 2 دولار، وحتى هو كيكون profitable، ولكن ماشي كلشي كيقدر يقاد store. كاين اللي يلاه بادي، كاين اللي ما بغاش يخدم ب store، يعني بغى يخدم بواتساب، كاين اللي عنده des business اصلا خدامه غير الواتساب، وهادشي غادي نعرفوه من بعد شنو هما les business اللي خدامين غير الواتساب واللي ما خدامينش غير الواتساب. et by the way، اي واحد محتاج service media buying، ما عندوش الوقت او لا ما كيعرفش يلونسي ال ads ديالو، يتواصل معنا، كنوفروا هذا ال service هذا. اذا الاخوان، اول حاجة بالنسبة لل colonnes، ديما الاخوان ال colonnes هنايا كدير performance and click باش تعرف ال result 100%. اذا غندوز الاخوان بعجاله باش نوريك كيفاش تقرا ال KPIs، و bien sûr اللي ما بغى يعرف مباشرة كيفاش يلونسي ال ads، غير يا اما يصبر معنا ويا اما يسكيبي واحد 2 دقائق اللي غادي نشارك فيها هاد ال data او هاد ال KPIs اللي كيف ما كتسمى الاخوان. donc بعجاله الاخوان باش ما نطولش عليكم، donc اول حاجة كتكون عندنا هي ال results اللي هي النتائج. كيف ما كتشوف هنا عندنا 1190 message مثلا في هاد la campagne الاخرى 1190 message. donc هذه كتسمى اللي حداها la couverture. donc la couverture هي شحال من خطره بان الاعلان ديالي في الفيسبوك. donc بان يعني ماشي كليكا عليه ولا تفرج فيه، mais غير بان ال post، ديك ال miniature بانت وتسكيبات. donc la répétition هي كتعني الاشهار ديالي، يعني شحال من خطره بان لكل شخص، ماشي بالضبط كل شخص ولكن في المعدل. اذا فاش كتلقى هنا جوج، يعني الاعلان ديالي كل شخص من هاد الاشخاص كاملين. المتوسط ديالهم شاف جوج مرات الاعلان. هي زوينة وخايبه في نفس الوقت، ولكن في بعض الحالات كتكون زوينة وفي بعض الحالات كتكون خايبه. انا غادي نقول لك علاش الا بقيتي معايا. donc هنايا ال coût par result مزيان، وكيف ما كتشوف هنا ديما فاش كتشوف هذه العلامة ديال السهم طالع للفوق، يعني راه عندك result. بالنسبة لفيسبوك تيقول لك راه هذا ال result عندك راه مزيانه بزاف. Donc ال budget quotidien يوميا هو 5 دولار، وعندنا ال montant dépensé هنايا هو 100 دولار. Donc ما كاينش fin ديال la campagne. Les impressions، donc الاعلان ديالي تشاف شحال من خطره. CPM 0.60، اللي هو CPM مزيان وبزاف، يعني 5 دراهم ال CPM، 1000 واحد كيشوفك ب 5 دراهم، donc شي حاجة اللي زوينه. هنا غتلقى CTR، يعني ما غاديش يوصل لك 5% ولا 6%، لان عندك ال CPM اللي هو مزيان بزاف. Donc Facebook Ads، l'algorithme ديالو ديال اندروميدا، ملي كتشوف ال CPM عندك مزيان، يعني غالبا ال CTR ما كيفوتش 2 او 3%. ملي كتشوف ال CPM عندك غالي بزاف، فهي كتعاونك في ال CPM وفي ال CTR باش تعاونك باش يعني ما يكونش ال cost، يعني ال CPC اللي هو ال cost par click، ما يكونش غالي. اذا وكيبقى هنايا كما قلت لكم عندكم ال CPC. اذا هادو هما المهمين الاخوان، وغادي نرجع للنقطة دابا اللي قلت لك غادي نشرح لك، اللي هي la répétition. فكيف ما قلت لكم الاخوان، la répétition امتى كتكون زوينة وامتى ما كتكون زويناش. Donc فاش كتفوت جوج ونص، ثلاثه، يعني صافي كيبان لك بان ال cost هنا غادي يبدا يطلع، لان الناس بداو كيشوفوا الاعلان ديالك. هنا تتولي كتعاني من ال ads fatigue. وال ads fatigue الاخوان، بالنسبة للمبتدئين اللي ما عارفين شنو هو ال ads fatigue، هو فاش كتلونسي واحد الاشهار او واحد الفيديو اعلاني وكتخليه واحد المدة طويلة ديال شهر او شهرين او 3 شهور ما كتبدلوش. هنا داك الاعلان يعني كتصرف عليه واحد الميزانية كبيرة وكيولي كيتشاف عند الناس، يعني كيطلع ليه اليوم وكيطلع ليه غدا وكيطلع ليه بعد غدا. هنا فين كطلع la répétition. هاد la répétition علاش قلت لك مزيانه؟ كاين في بعض الاحيان ال client ما كيشريش من المرة الاولى، ما كيشريش من المرة الثانيه، كيشري من المرة الثالثه، يعني راه من الصالح ديالك ان الاعلان يبقى يتعاود. لكن في نفس الوقت ملي كتبقى ملونسي ال ads واحد المدة طويله، كما قلنا في واحد الفيديو، فداك الانسان سواء اللي شرا ولا اللي ما شراش كيعاود كيطلع ليه نفس الفيديو، نفس الفيديو، نفس الفيديو، يعني ما كيقتنعش لان déjà شاف الفيديو. فلهذا من الاحسن ان تنقولوا ملي كتشوف ال ads عندك بدا كيدير la fatigue اللي كتعرفها من خلال la répétition، فهنا كيخصك تبدا تشونجي les créatives. دابا غادي نبداو على بركة الله وغادي نديرو créer la campagne ديالنا من جديد. اذا الاخوان، كيف ما قلت لك قبيله، الفرق ما بين l'interaction وما بين les ventes هو فاش كتكون جاي باش تبيع راه تقريبا بحال بحال، انما انا كنفضل انني نخدم ب les ventes. بزاف الناس كيقولوا لي لا، راه les ventes غتكون غالية على هذه. ما كنظنش، وجربتها مرارا وتكرارا، تيكون نفس ال cost وكتكون النتائج احسن. وايضا ممكن تخدم ايضا ب les messages وايضا تجيب مبيعات، لان كيف ما كتقرا هنايا، donc هنا راه كيجيوك obtenu، قال لك هنا plus de messages d'achat via la messagerie. حتى هنا تيقول لك راه ممكن انك تجيب رسائل من اجل البيع، لان بالنسبة للواتساب، بالنسبة للفيسبوك Ads، اي رسالة واتساب وصلتك فهي كتعني البيع. يعني واحد الشخص يصيفط لك رسالة بالنسبة للواتساب راه بيع، رغم ان داك الشخص ممكن يصيفط رسالة عن طريق انه بغى استفسار، donc راه ماشي ضروري غادي يشري. اي يقدر يصيفط ليا message في واتساب باش يسول على ال prix، اولا باش يسول على ال size، اولا باش يسول على livraison، اولا باش يسول على شي حاجة بغى يعرفها، اولا استفسار، اولا اسئلة شائعة عموما. حيت بزاف تيقول لا، راه الا درت message راه غيطلع ليا رخيص من les ventes. لا، بحال بحال. Donc نفس الحاجه، هنا كتجي مباشرة كدير les ventes، وهنا نفس الحاجه، كيقول لك الا اختاريتي les ventes راه ممكن دير ال conversion، ممكن دير messagerie، ممكن دير واتساب. اذا هما تيبقاو نفس الحاجه. غادي نديرو continuer وغادي نكريو la campagne ديالنا. Donc الاخوان، اول حاجة كتبدا بها هو le nom de la campagne. فبالنسبه ليا ب le nom ديال la campagne كدير واش CBO واش ABO. بالنسبة لي الطريقة باش كنظم الخدمة ديالي في l'agence ديال service de media buying، donc تندير CBO، السمية ديال le produit، produit اللي هو X، وكندير le budget اللي هو مثلا 5 دولار. OK، donc هنا باش كنكون كنوضح la campagne ديالي، ونقدر نزيد مثلا الواتساب. OK، تقدر تزيد الواتساب هنا باش تكون عارف la campagne ديالك. الفائدة باش اننا كنعرفوا la campagne ديالنا، فاش كنجيو la liste ديال les campagnes ديالنا تنميزوهم بكل سهوله. Donc une fois كنشوف la campagne صافي باينة ال produit ديالاش، ال budget ديالاش، والهدف ديال la campagne اللي هو واتساب. اذا كنزلوا لتحت الاخوان، عندنا جوج الحوايج كيف ما كنشرح ديما في جميع les vidéos اللي لونسيت من قبل. فعندنا جوج حوايج، عندنا ال budget، عندنا ال budget ديال la campagne كامله، وعندنا ال budget ديال l'ensemble de publicités. اي هو كنختاروا ال budget ديال ال ad set. يعني بكل سهوله، يا اما كنختاروا الميزانية تكون مخصصة يعني la campagne كامله. يعني فاش كنخصصوا هذه الحملة ديال CBO la campagne كاملة، فهي كتفرق على جميع les ad sets. وملي كتفرق على جميع les ad sets، كل ad set كتعاود كتفرق على جميع les ads اللي كاينين فيها. les ads هما les vidéos اللي كيكونوا في هذا la campagne. وإلا درنا ABO، ملي كنديروا ABO يعني ان غادي نعطيو الميزانية لكل ad set. donc ماشي ال campagne هي اللي غادي تفرق الميزانية على les ad sets، بل كل ad set غتاخذ الميزانية ديالها. فاش كنديروا ABO مثلا ودرنا 5 دولار في كل ad set، يعني ديك ال ad set غدوز 24 ساعة غادي تصرف 5 دولار 100%. mais فاش كنديروا CBO ومثلا عندنا جوج او ثلاثة او اربعة ديال les ad sets، غادي تفرق عليهم ديك la campagne داك ال budget كامل. donc هنايا تيولي ال CBO كيختار حسب l'algorithme ال ad set اللي بانت ليه فيها التفاعل واللي بانت ليه غادي تعطيك نتائج احسن حسب الهدف ديالك. هذا ما كيعنيش انه 100% غادي يعطيك هدف زوين، ولكن l'algorithme ديما تيكون متقدم على الانسان لانه تيحلل ال data بواحد السرعه. لكن هذه كنحتاجوها في بعض الحالات والاخرى كنحتاجوها في بعض الحالات. باش نجاوبك، ماشي دابا، غادي تكمل معايا بعدا باش نمشيو تدريجيا في الشرح الاخوان وما تلفوش. donc غادي نشرح لك علاش وقتاش تخدم CBO وقتاش تخدم ABO. donc دابا غادي نختاروا budget ديال 5 دولار. ملي كتقرا بحال هذا ال message اللي تيقول لك بان ال budget قليل، ما تسوقش ليه. donc غير دوز. بالنسبة ل 5 دولار في المغرب راه كتجيب results، لكن bien sûr كنهضر على اللي ما عندوش ال budget مزيان واللي باغي يبدا وباغي يتعلم وباغي يلونسي وباغي كذا وباغي يمشي دقه دقه بشويه. كما قلنا كيتلونسي واحد 1500 درهم في الشهر، راه كتدخل لك واحد العدد ديال المبيعات في النهار، واحد العدد المشتركين في النهار اللي هو كيكون مزيان كبداية باش دير راس المال. لكن الناس اللي داخله اصلا مسكيلي واصلا عنده ال business ديالو، اصلا عنده ال produit كاين déjà وكاين كلشي كاين واجد، donc lancer ال budget مزيان ديالك، lancer 30 50. Mais انا غنقول لك انك خصك تفرق الميزانية ديالك على بزاف ديال les campagnes، على بزاف ديال les créatives، باش ما تحصرش راسك. يعني في 50 دولار تحطها في واحد la campagne ولا في واحد la vidéo راه ما غاديش تخدم لك مزيان. فمن الاحسن انك الا عندك budget كبير دير des créatives اللي يكونوا حتى هما كثار. إيه، من بعد الاخوان كما قلنا ملي كندوزو للمرحلة الثانية ديال ال ad set، اللي هي مرحلة مهمة بزاف في الاعلانات، واللي هي المرحلة ديال الاستهداف. واول حاجة كنشوفوا على اليمين اللي هي score de la campagne. score de la campagne تقدر تاخذ به، تقدر ما تاخذش به. يعني بالنسبة لل score ديال la campagne كيشوف ال budget ديالك واش مزيان، كيشوف l'audience ديالك، ياك ما زعما صغرتي l'audience بزاف، كيعطيك بعض النصائح، ولا ياك ما حيدتي بزاف ديال ال placement. المهم هادشي كامل غادي نهضروا عليه. اول حاجة عطاتنا في الفوق هي la stratégie de cible de vie la clientèle. donc هذه راه ميزة جديدة الاخوان، وبزاف الناس بغاو يعرفوا هذا التحديث الجديد واش يخدموا به ولا لا. donc اول حاجة غنشرح لك التحديث ديالاش. اول حاجة كيقول لك obtenir les conversions de toutes les audiences، OK. ثاني حاجة تيقول لك acquérir une nouvelle clientèle. donc هنا بالنسبة للناس اللي déjà باعوا واحد la quantité اللي هي كبيرة وبغى cliente جديده، اذا هنا كدير cliente جديده. اكيد ان ال cost غادي يطلع شويه، لكن فيسبوك هنا تيختار لك clientes جداد. ولكن بالنسبة للناس اللي غادي يلونسيو ال ads اول مرة ولا عنده مبيعات، يعني ما بين 10 حتى 10 حتى 5 المبيعات حتى 10 في النهار، فما غاديش تحتاج انك دير جيب ليا client جديد. donc غادي تخدم على toutes les audiences، OK. الخيار الاول اللي هو كيعطيك par défaut، وديما اي حاجة كيعطيها لك Meta Ads ولا اي plateforme ديال les ads، فديك الحاجة اللي par défaut راه هي اللي كتكون خدامه مزيان. donc اول حاجة كنبداو بها هي نفس الحاجه، الاسم ديال l'ensemble de publicité. اذا بالنسبة للاسم نفس الحاجه، كدير ad set وكتبدا. مثلا الا كانت broad راه غدير broad، OK. broad ماشي هكا كتكتب، mais ماشي مشكل. كما قلنا الا كانت broad غادي نكتبوا broad، الا كان فيها ال intérêt راه غنكتبوا ال intérêt ديالها. donc c'est ça. فمثلا هذه غادي نخليوها حنا مثلا نقولوا على اساس انها broad، وغادي نستهدفوا بها all gender وكلشي. donc ثاني حاجة راه هي la destination، راه غادي تخليها في messagerie، les applications de messagerie. وهنايا غادي تختار la page ديالك اللي هي la page فيسبوك. وهنا ما غاديش تخلي la destination automatique، حيت الا خليتيها غادي يجوك des messages par Messenger، وراك عارف les messages par Messenger ما كيكونوش professionnels، اغلبية غادي يدخل غير باش يتفلى ولا باش يسولك. اذا كنخليو الواتساب. بالنسبة للواتساب راه تقدر تستخدم بزاف ديال les numéros. بالنسبة للناس اللي عندهم بزاف les produits، خصهم بزاف الناس يديروا معاهم la confirmation، فكدير associer un nouveau numéro وكدير هنايا ال numéro الجديد ديالك بالكود ديال المغرب، وصافي كيوصلك واحد الكود في واتساب Business. يعني خص يكون عندك واتساب Business ماشي واتساب عادي. وهنا كتقدر t'ajouter بزاف ديال les numéros وتخدم مع بزاف الناس كيديروا la confirmation. Voilà، من بعد ما كتختار le numéro ديالك، هنا راه كاين le maximiser le nombre de conversions de messages. كاين هنايا الميزة الجديدة اللي غادي تقدر تلقاها في ال Ads Manager ديالك وتقدر ما تلقاهاش. By the way، راه كاين كيفاش باش تزيد هاد الميزة هادي. الصراحة كنخدموا بها حتى هي بعض الخطرات، اللي هي زوينه. كيكون ال cost ديال ال message طالع، ولكن كيكون من اجل l'achat. هذا message من اجل المبيعات، يعني بحال ال site web، يعني كتخدم استراتيجي ديال ال site web كتخدمها par واتساب، ياك؟ Mais الا ما طلعتش ليك في le compte ديالك، bien sûr راه ممكن تخدم بهذه العادية ولا تستعن ب le service ديالنا. تواصل معنا، غتلقى ال link في الواتساب. الا كنتي محتاج media buying، راه كنساعدوك في كلشي، في la création ديال les comptes، في السدان ديال les comptes، في كنجيني، يعني كنجيري ليك les campagnes ديالك de A à Z ب les stratégies marketing، وكنحسن ليك النتائج والمبيعات وال cost. يعني الا كان عندك مبيعات ضعيفة جدا في الموقع او ما كتجيبش مبيعات، فهذا بالنسبة لنا يعني كنحلوه مع الناس بكل سهولة بحكم الخبرة والتجربة اللي عندنا في هذا المجال. اذا هنا afficher plus les paramètres. هنا عندنا واحد الحاجة اللي هي objectif de coût de par résultat، هذه كنخدموا بها في les sites web. وعندنا هنايا les règles. بالنسبة لهاد les règles، يعني كاين واحد النوع ديال ال audience خصك تكون عارفو. هاد ال audience يعني كيكون مهم بزاف. مثلا فاش كنقولوا واحد ال produit كيشريوه النساء اللي في عمرهم 40 سنه، يعني فاش كنديروا la campagne broad، يعني هنا كتقدر تجي وتحدد مثلا انك بغيتي دير هنا audience وتسيليكسيوني هنايا le genre ودير مثلا les femmes، ياك؟ ولا غنديروا ال âge كما قلنا، ال âge مثلا بغينا هاد الناس ديال 45 55 سنة انك تزيد لي عليهم واحد القدر ديال ال budget. OK، donc غدير هنايا la règle الاولى، et غنسيبريميو هاد la règle الثانيه، donc غتخلي غير وحده. اذا هنا شنو درنا؟ قلنا الفيسبوك غنديرو بعدا créer، غادي يعطيك باش تكريي هاد la règle. Donc هنا راه تكريات وكيمكن لينا نحيدوها. Donc هاد la règle دابا قلنا الفيسبوك اي شخص بان لك عنده 45 50 سنة جيبوا ليا، انا بغيتو غنزيد عليه 10 ولا 20%. اذا هذه كتسمى المزايده، واحد النوع من المزايده جديدة دايرها فيسبوك باش انك كتنافس مع ال client ديالك على واحد الشريحة معينة من المحتمل عندها احتمال كبير انها تشري ال produit ديالك، ماشي 100%، ولكن عندها احتمال كبير انها تشري ال produit ديالك. الا ما بغيتيش ترجع كدير aucun وكتحيد la règle وكتخليها عاديه. اذا كنصحك الا ما كنتيش عارف l'audience ديالك مزيان، ما ديرش واحد الدراسة لل marketing اللي زوينه، فبلا ما تستخدم هذا الشيء وخدم عادي، ما غاديش تحتاجو. هنا التوقيت، bien sûr راه احسن توقيت هو 12 ديال الليل، هذه معروفه، كلشي كيعاودها كيعاودها، لكن راه ماشي قاعدة الاخوان. Parfois كنطلقوا ال ads في الصباح، parfois كنطلقوا مع 2 ديال النهار، وكاع تقريبا الاوقات زوينه، راه كدوز 24 ساعه، داكشي ما فيهش شي différence كبيره. اذا هنا عندنا le lieu الاخوان، على حسب ال produit ديالك. ديما كيف ما كنقولوا، كاين في بعض الخطرات فاش خصك دير المدن فقط، اي les villes. الا كان ال produit مثلا عنده علاقة بالمدينة او بالسيارات او جرب المدن. لكن في اغلب les produits الا درتي المدن غتطلع ال cost، لانك كتستثني بزاف ديال القرى، وكنعرفوا ان التجارة الالكترونية راه ما كتخدمش غير صحاب المدينه. صحاب المدينة راه عندهم السوق، عندهم كلشي، فبالعكس القرى والمناطق اللي بعيدة على المراكز التجارية فهم كيحتاجوا بزاف ديال les produits. اذا هكذا خصك تكون تفكر دائما خارج الصندوق. ال minimum âge بالنسبة les produits اللي غادي يشريهم واحد الشخص من 18 كذا كذا. الا كان عندك des produits اللي هما مثلا health ولا شي حاجة ديال الناس الكبار ولا هذه، فاختار 25 سنه. ف 25 سنة حتى القدرة الشرائية تيكونوا خدامين، تيكونوا مؤهلين للزواج او مزوجين او عندهم ابناء. اذا خصك تعرف ال produit ديالك وعلى حسب المجال ديالك وعلى حسب ال service ديالك باش انك تسوق ودير حمله اعلانية واتساب ناجحه. اذا l'âge عندنا قلنا نخليهم من 18 ل 65 broad. اذا مثلا ال produit عندي غادي يشريو les hommes، les femmes، مثلا الاباء، ولا غيشريوه الناس كاملين ولا هذا، غنخلي tout. Mais الا عندك produit غادي يشريو غير les hommes، فما تفلسفش، ما تقولش لا راه اندروميدا قالت لي ما ديرش les intérêts ودير غير les créas. وهذيك ضروري غدير créa مناسبه، ولكن ما كاينلاش واحد ال produit ما كيشريوش les femmes، راه كيشريو les hommes، صافي. Mais les produits اللي كيشريوهم كاملين راه غتخلي tout. بالنسبة لل ciblage avancé، واش نخدم به ما نخدمش به؟ ف هنا على حسب الحالة وعلى حسب les produits صراحه. اذا كل niche، كاين des niches انا صراحة بالتجربة الشخصية ديالي كندير لهم ال ciblage، OK، ولكن ال ciblage خاصك تختار واحد ال ciblage. وما كاين des ciblages صراحة دوزنا معاناة ديال ال test باش كتجرب هذه وتجرب هذه وتجرب هذه وتجرب هذه، والحمد لله في الاخر راه كتلقى. يعني بزاف الناس يقول لك كيفاش غنديروا هذه. راه ال ads الاخوان الا ما سبانديتيش minimum واحد 2000 ولا 4000 دولار ولا 5000 دولار، يعني واحد 5 المليون تكون صرفتيها في ال ads، راه ما تقولش هي تعلمت ال ads ولا عرفت الاسرار ديالو. ولا انا اللي كنهضر معاك يعني راه مسباندي اكثر من 100 مليون، يعني ماشي في حساب ديالي بوحدي، في جميع الحسابات ديال الناس اللي خدمت فيهم. هادشي غير في هذا العام الاخر، يعني ما نقولش لك من نهار بديت ولا شي حاجه. يعني اكيد انني راه خدمت بزاف ديال les ciblages، بزاف ديال les ads، بزاف ديال les niches وبزاف ديال les produits. هذه هي l'expérience، يعني اي produit كنشوفو، اي niche، كنعرف تقريبا ال ciblage ديالو، كنعرف l'audience ديالو، كيفاش خصك تخدم ليه ال ads، ال budget وما الى ذلك. اذا الاخوان، نزيدو ال placement. اخر حاجة غنشوفوها اللي مهمة هي ال placement. غدير afficher plus. بزاف الناس ما كيبقاوش يشوفوا هاد ال afficher plus، راه باينة الاخوان، راه كتكون بالزرق. عندك هنايا les appareils، Android ولا iOS. حيت ما تحاولش تختار هادشي، iOS كنخدموا بها في حاله وحده، الا كنت مثلا عندك شي produit high ticket بزاف غالي، ولا الا كنتي كتبيع les accessoires ديال ال iPhone، ما ديرش ال Android، دير ديك الساعة ال iOS. mais باش تستخدم ال iOS تقول لا راه الناس لاباس عليهم ولا عندهم ال iOS، لا لا، ماشي قاعده. ف Android راه كيشكل واحد 80% ولا 90% ديال ال smartphone اللي عند الناس. بزاف ثاني كيحيد l'audience واتساب، كيخلي غير فيسبوك وانستغرام. حتى هذه استراتيجي، ممكن تخدم غير بفيسبوك، ممكن تخدم غير بانستغرام، تخدم بهم بجوج. mais في الاول حاول انك تخلي l'audience network. بزاف غيقول لي شنو هي l'audience network؟ هاد l'audience network هي الشراكه، network، okay، network هي الشراكة اللي كاينه عند ميتا مع بزاف ديال المواقع الاعلانيه، okay. يعني هنا كتولي كيبان الاعلان ديالك مثلا في des applications ولا في حاجة يعني مزيانه. وهنا في واتساب، واتساب راه تابع للشركه، يعني حتى هي ولات كتبين الاعلانات. هنا البلايص اللي غتبان فيهم، اللي ما غتبان فيهم، تقدر تخلي هادشي par défaut، mais parfois كتبغي تموديفي هادشي هذا. جوج الحوايج اللي كنصحك ما تحيدهمش وما تقيسهمش اللي هما ال feeds و story، statut وال reels، هادو راه كيجيبوا 90% ديال المشاهدات. كتبقى هاد ال publicité اللي كدوز في stream تقدر تحيدها مثلا حيت هذيك كديرونجي ال client، وتقدر تحيد ال recherche لان الناس كتكون كتقلب على شي حاجه. وهادو راه هما les applications، هادو راه une fois غتحيدهم راه غتحيد هاد l'audience network. okay الاخوان، سالينا من المرحلة ديال ال ad set. دابا غادي ندوزو مباشرة للمرحلة ديال ال ad. ال ad راه ساهل، العنوان ديالو غتكتب مثلا ال ad عادي، الفيديو رقم 1، وغادي تعلموا مثلا واش فيه femme، واش فيه homme، واش فيه كذا، واش UGC، واش مونتاج، باش تكون عارف les créas ديالك اللي غادي تزيد هنايا. وغادي نوريك كيفاش دوبليكي. donc كيفاش دوبليكي الاخوان غادي نشوفوها حتى هي، mais في الاول غنشوفوا كيفاش تزيد l'ensemble de publicité ديالك. donc عندك جوج حوايج هنايا. Attends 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 attends، voilà. donc هنا عندي باش نكريي la publicité ديالي، وهنا عندي باش نكريي، يعني باش نخدم ب la publicité les existantes. شكون كيخدم ب les publicités existantes؟ اللي déjà عنده page فيسبوك او عنده compte انستغرام اللي فيه followers، اللي كيحط فيه le contenu. donc عنده ال contenu وبغى يطلع داك ال contenu، راه كيخدم utiliser publicité existante، يعني كيلونسي les vidéos ديالو في فيسبوك ولا في انستغرام حتى كيتلونساو، عاد كيخدم بداك ال post. donc هادشي الطريقة عندها ايجابيات وعندها سلبيات. اول سلبية ان ال cost كيكون طالع واحد شوية مقارنة مع ال post existant. ثاني حاجة انك ملي كتخدم des produits gadgets اللي موجودين في السوق، فسهل ان الناس يسبايو ويعرفوا les produits اللي كتخدم عليهم، عكس انك كدير post اللي هو عادي، une fois كتحبس ال ads كيتمسحوا جميع داكشي اللي كنتي كتيستي ولا داكشي اللي ملونسي، الا الا كنتي حاط شي حاجة في ال site web ديالك او لا حاطها في ال page ديالك، هذيك هي اللي كتبان ال concurrent ديالك. اذا لكن الاغلبية كنخدموا ب créer publicité حيت كيخصنا نتيستيو بزاف ديال les publicités جداد. هنا عندنا واش تخدم image vidéo، image vidéo، ولا بغيتي تخدم carrousel. اذا الا درتي carrousel راه كيعطيك هنايا انك تاجوتي بزاف les vidéos ولا بزاف les images اللي كيدوزو في بلاصة واحده. حتى هي طريقه زوينه، خصوصا الناس اللي عندهم catégorie، يعني كيبغي يبين مثلا واحد le t-shirt في بزاف الالوان، ولا واحد البياسه مثلا فيها بزاف ديال les variantes، بزاف ديال المتغيرات كاينين في منتج واحد. فهنا كتحتاج انك صراحة دير carrousel. وهنا الشائع في ال format الاخوان هو الفيديو، les images والفيديو. donc راه كتجي سهلة انك تلونسي la vidéo ديالك، كتجي تختار la vidéo من هنا، اي فيديو عندك. الا déjà ما كنتيش مابلوديها راه كدير importer من ال PC ديالك. من بعد ما كدير importer كدير suivant. هنا كتجي كتحط le texte principal، okay. le texte principal عاطيك من 1 حتى ل5، يعني une fois كتكتب ال texte الاول ديالك فهو كيعطيك الميزة انك تزيد ال texte الثاني ديالك وتزيد ال texte الثالث ديالك، يعني تقدر تزيد حتى ل5. mais ما كنصحكش كاع دير 5، دير جوج ولا ثلاثه. اذا علاش كيعطيني ندير ثلاثه؟ باش هو كيبدا يختار شكون فيهم اللي مزيان. بالنسبة للطريقة ديالي انا، تقدر تخدم هذا long، فهمتيني، تقدر تخدم هذا يعني يكون طويل، تخدم هذا مثلا يكون short، okay، وهذا حتى هو تخدمو بواحد الطريقة اللي هي différente، okay. يعني خاصك تحاول تنوع فيهم، يا اما هنا تبدل اللغه، مثلا دير ال français، هنا دير العربيه، هنا دير واحد ad copy تكون طويل، ad copy تكون قصير. بالنسبة للاخوان اللي تيخدموا les ad copy في ChatGPT او لا في Claude او لا في اي منصة اخرى ديال الذكاء الاصطناعي، ما تعتمدوش 100%، عطيو les filtres، لان ال copywriting راه علم بوحدو وفن بوحدو، وهو سبب كبير في ال CTR ديالك، واش يكون طالع ولا يكون نازل، واش تبيع ولا لا. donc بزاف الناس غير كيعطي ال produit ل ChatGPT تيقول لي عطيني des copywriting، donc كتخليه هنا في الملايير ديال الاحتمالات، بينما راه كاينين des filtres وكاينين des prompts اللي كيكونوا. يعني مناسبين لهذا النوع ديال المحتوى الا بغيتي يعطيك احسن نتيجه. Donc هنا تيكون ال titre الاخوان، ال titre هو اللي كيبان في ال bouton اللي غالبا تتكون فيه ال call to action، يعني اطلب الان، الكمية محدوده، استمتع، على حسب ال produit اللي كتبيع. مثلا استمتع بالبروده، مثلا كتبيع شي حاجة ديال الصيف، انت عايش في الصيف، كذا كذا، واطلب الان. يعني هنا تتكون عندك ال call to action. وهنا راه بطبيعة الحال كما قلت لكم راه الذكاء الاصطناعي راه كيساعد بزاف، ولكن كيخصنا نعطيوه واحد les filtres، يعني حنا اللي كيخصنا نوجهوه ونكونوا فاهمين شنو بغينا نديرو. فاش كنقول فاهمين، يعني فاهم الكتابة التسويقية وفاهم التسويق عموما وفاهم المنتوج ديالي، باش كنقدر نوصل الفكرة اللي غادي تقنع ال client انه يطلب او لا يدير الاجراء اللي انا كنقلب عليه. اذا هنا la description نفس الحاجه، راه كتكون يعني كتكون la description الاخوان ما تكونش طويله، ما تكونش longue، يعني la description كتكون جملة واحدة تقريبا بحال le titre. وهنا تتبقى ال bouton. فبالنسبه لي الا كنخدم واتساب كنخلي envoyer message WhatsApp باش كتكون واضحة هذيك الكلمة ديال واتساب، فملي كدير ليه shop ولا شي حاجة كيسحابو غيشري مباشره. اذا كنخلي واتساب. انا كدير suivant. بطبيعة الحال هنا الا كنتي خدام ب les images راه هو كيبدا يقترح عليك مجموعة ديال les images، وهنا كتبقى تقدر تاكتيفيهم، اي حاجة تريكوموندات كتاكتيفها على حسب. الا كان عندك فيديو فيه المونتاج وفيه الكتابة ديالو وفيه les titres وداكشي ما تخدمش بهادو. الا كان عندك فيديو simple خليهم، لان كيزيد بزاف ديال العناوين وسط الفيديو، وهذه كيعاون الفيديو ديالك في انه يجيب نتائج مزيانه. اذا من بعد ما تتلونسي الفيديو الاخوان، donc هنا عطانا واحد l'erreur mais ماشي مشكل، غادي نشوفوا علاش. اذا اول حاجة هنا راه كيعطيك بزاف ديال les ensembles كيختارهم لك كما كتشوف دابا. هذا هو le contenu multimédia importé اللي اختارينا، mais تحت منه راه كتلقى واحد بزاف les ensembles اخرين. من الاحسن انك تحيدهم باش ما يخدمش لك بهم هنايا وما يقترحهمش حتى هما بلاصة هاد la vidéo. Donc نشوفوا واش تمسح. Et voilà، donc بقى عندنا فيديو واحد. ايوا نكتبو voilà، بقات عندنا اخر حاجه: vous devez fournir un titre pour la publicité avec destination WhatsApp، veuillez entrer un titre. Donc هنا كيطلب منا titre وحنا دخلنا le titre، mais غالبا بحال هاد les erreurs راه كيمشيو دغيا الاخوان. هنا تتبقى عندنا ال message الاخر اللي هو الا بغيتي تزيد هذا بالعربية فتيكون احسن. ان ال client مثلا كطلع ليه هذه بالفرونسي: donc dites-nous comment nous pouvons vous aider. تقدر ترجمها بالعربية ولا تقول ChatGPT يعطيك شي حاجة بالعربيه: اهلا وسهلا بكم، مرحبا، شكرا على طلبيتكم، فهمتيني، اللي الطلب المرجو كذا كذا. المهم غتزيد المعلومات ديالك هنا، وهنا راه تيكون عندك الاسئلة اللي غادي يسول ال client، مثلا السلام عليكم، بشحال الثمن، ولا واش ممكن نعرف تفاصيل اكثر على المنتوج. اذا ما تحاولوش المرحلة الواتساب الاخوان، راه صراحة بزاف الناس كيضيعوا البيع ديالهم في هذه المرحلة اللي هي مهمه. هذه راه مرحلة البيع. راه خصني ندير لكم صراحة شي فيديو، لانني عامين هذه باش درت الدورة الاول دوره لونسيت في القناه، وكنت شرحت لكم تاكيد الطلبيات. راه بزاف الناس كيعانيو من تاكيد الطلبيات. راه الا ما كتعرفش تبيع، ما كتعرفش تحسم المرحلة الاخيره، راه واخا دير هادشي كامل غادي تكون كتضيع الخدمة ديالك، بحال كنخويو الماء في الرمله، وهادشي راه ما بغيناش الاخوان. اذا المرحلة ديال الاقناع راه مهمة وخصك تركز عليها. اذا كما قلت لك voilà، درنا ال titre، درنا كلشي، لونسيتي la vidéo ديالك. اذا هنا فاش كتسالي كلشي، ساليتي ال copywriting، ساليتي هادشي كامل، donc كنبداو من ال ad الاولى اللي كنجيو عندك. يا اما دير dupliquer باش تختار واش دير dupliquer مرة واحدة ولا جوج ولا ثلاثه، او لا دير dupliquer rapidement. انا كندير dupliquer rapidement باش un seul clic صافي كيدوبليكي ليا ال ad ديالي. إيه من بعد ما كنديرو dupliquer كتكون مكتوبة هنا copier. هنا كنمسح هاد copier الا ما كنتيش معكاز bien sûr وكنتي كدير الخدمة ديال les media buying ديال بصح، لان بزاف الناس فاش كندخل les comptes ديالهم كنلقى داكشي عشوائي، كنلقى عندهم خدمة لا يمكن انها تجيب لك نتائج. فلهذا كنصحكم الاخوان اللي ما غاديش يتقن ال media buying وما غاديش يخدم يعني هادشي هذا كما يجب، فراه غير كيضيع فلوسو، كيضيع الوقت ديالو، ما كيديرش investissement. انا كنهضر مع بنادم تيقول لي خاص 400 دولار، 500، 1000 دولار في ال ads وما كنجيبش نتائج. Donc كون خديتي service media buying لا عندي انا لا عند شي واحد اخر، باش ما تقولش راه كيروج راسو ولا شي حاجه، لو كان افضل لك، لان كل واحد والخدمة ديالو. الناس la confirmation راه ما عمرك غتكون احسن منهم وما عمرني غنكون احسن منهم. الناس اللي فاهمين في la livraison وفي ال logistique راه ما عمرني غنكون احسن منهم. والناس اللي كيفهموا في les créatives والابداع والمونتاج والتصوير، انا راه ما عمرني غنكون كنفهم منهم. وهادو كاملين ما عمرهم ما يكونوا كيفهموا بحالي في ال media buying. وهذا الشيء هذا هو اللي كينجح ال e-commerce، فاش كيكونوا عندك les tâches، عارف شنو خصك دير. وعارف ال team ديالك والخدمة اللي معاك، الناس اللي خدامين معاك شنو خصهم يديروا. هادشي علاش كاينين des services، وهادشي علاش خاصك تعرف راسك واش محتاج لل service ولا ما محتاجش ليه. الا كنتي عندك الوقت وباغي تخدم وكتعلم وكتصبر وكتلونسي واحد الميزانية كبيرة باش تتعلم، راه غادي تتعلم. ولا ما عندكش هادشي كامل، راه كتخلص عليه وكت investir، ودوك الفلوس اللي كتخلص راه كديرهم investissement اللي كيرجع لك، et en même temps راه كتعلم. هنا الاخوان، كما قلنا، من بعد ما كنكتبوا ال ad الاعلاني ديالنا رقم 2، فكنديروا حاجة وحده اللي هي كنجيو كنسوبريميو la vidéo اللي déjà كانت. donc كنجي هنا supprimer le contenu multimédia et كنزيد la vidéo الجديدة اللي بغيت نخدم، وكنبقى غادي بنفس العمليه، كندوبليكي، كنشونجي la vidéo، كندوبليكي، كنشونجي la vidéo، كندوبليكي، كنشونجي la vidéo، حتى كنوصل لذاك العدد اللي بغيت هنايا. OK، كيف ما شفتي، غادي ندير ajouter vidéo هنايا وغندوبليكي. المهم راه واضحة القضيه. وهنا تيبقى تقول لي اخويا انا شحال من vidéo créative غندير؟ تقدر دير غير جوج، تقدر دير ثلاثه، فهمتيني؟ parfois كنخدموا بفيديو واحد، ولكن غالبا كنصحك انك دير جوج، ثلاثة فما فوق. وكاينين الناس اللي كنخدموا معاهم خمسة د les vidéos، 10 د les vidéos، على حسب ال produit ديالك، على حسب ال budget ديالك، على حسب بزاف ديال الحوايج. اذا الاخوان، كنتمنى انني نكون توفقت في هذا la vidéo باش نشرح لك رسائل الواتساب حسب تحديثات اندروميدا في 2026 وتكون استفدتي. صراحة كنتمنى انك تبارطاجي هذا la vidéo باش تساعد l'algorithme انها تزيد تريكوموندي la vidéo ديالي للناس اخرين، وانك ما تنساش دير ديك like الا استفدتي.